بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتابعوا سلسلة الدروس ديال سيستم ديكسبلواتاسيون اللي هو لو مايكروسوفت ويندوز. دونك غادي نمشيو فيغ ديماري بانو دو كونفيغوراسيون ونحاولوا نديروا لا كونفيغوراسيون ديال لو كلافيي. دونك دوبل كليك سور ليكون ديال الكلافيي وغادي نلقاو فيه دو زوبسيون. كاين لا فيتاس وكاين ماتيريال. نبداو بالماتيريال. دونك ماتيريال كيحدد لينا شنو هو النوع ديال الماتيريال اوتيليزي وشنو هو لو بور اوتيليزي. دونك هذا كلافيي سي بي اس 2 بي اس sur 2 donc avec son nom et le type c'est un clavier. Donc هذا concernant ويمكن ندخلوا لي propriétés باش نشوفوا d'autres informations concernant notre clavier. Voilà. Donc clavier هي معاوده une autre fois avec le pilote ديالو كيفاش installé. Donc c'est clavier PS sur 2 étendu. Et voilà, la date du pilote c'est le 1/7 2001, la version du pilote et ainsi de suite. Donc هادو des informations خاصين بلو clavier ديالي. Mais اللي كيهمنا كيفاش نموديفيي l'utilisation ديال الكلافي. Donc عندي هنا répétition du caractère. Donc lorsque je tape un caractère, la répétition ديالو واش غادي تكون يعني معاوده ديال ليكريتور ديال الكلاب واش تكون سريعه او لا كاين لونغ او لا كورت. دونك الى اختاريت مثلا لونغ اون فوا جو كليك على ان كاركتير غادي نلاحظوا واحد اون فوا مثلا نبرك على لا توش جي اي ما نحيدش يدي على هاد لا توش نبقى بارك. دونك غادي يكتب لي الحرف الجي وغادي ننتظر واحد شي شويه عاد غينطلق. دونك فوالا جي اذا جلس واحد المده عاد نطلق. مي الا درت كورت دونك اون فوا نبرك على لا توش جي دونك ما غادي يتسنى حتى شويه. دونك سي جي وغادي ينطلق مباشره. دونك هذا هو الهدف ديال ديلي دو ريبيتيسيون. نخليوها موين. و ميم شوز الى مشينا فيغ لا فريكونس دو ريبيتيسيون. دونك الى كانت رابيد ça veut dire une fois كنكون سريع او لا lorsque je tape les caractères du clavier donc يعني الكلافي ديالي غادي يستجب معايا يعني ما غاديش يتعطل. مي الا درت تري لونت دونك كنجيبها لونت اون فوا مثلا غنبرك نفس الشيء على الكاركتير جي غادي نلاحظوا بيان سور لو كاركتير ديالي كيتكتب لونتومون. دونك راني بارك على الكلافي على لا توش جي سون غولاشي. ولكن الا حيدنا هاد لونت ورجعناها مثلا غابيد دونك غنبقى بارك على لا توش جي وغادي نلاحظوا السرعه في ليكريتور. هذا هو لوبجيكتيف بيان سور ديال هاد دوزيام اوبسيون. ونفس الشيء بالنسبه لفريكونس دو كلينيوتمون دو كيرسور. هذا غير الكلينيوتون يعني كيفاش التردد ديال لو كيرسور ديال الكلافيي اللي هو هذا. اذا الا كانت غابيد غادي نلاحظوا التردد ديال الكلافي ديالي كيمشي بسرعه. فوالا. وإلا درناها موين غادي ينقص التردد غادي يكلينيوطي وينتظر واحد شي شويه عاوتاني ويتطفى ويكلينيوط. دونك الا درناها مثلا تري لونت غادي نلاحظوا الكلينيوتمون بيان سور اي لونت. ولكن سي الا وصلتها لاوكون دونك لو كيرسور ديالي غادي يبقى باين سون كلينيوتمون. دونك فوايي افيك هاد لوبسيون. دونك نخليوها مثلا في هذا المستوى هذا موين او لا موين اكثر من موين واحد شويه. اي ابري جو بو ابليكي هاد لي زوبيراسيون اللي درت او لا الا بغيت انولي دونك جو بو اوتيليزي انولي هاد لي زوبيراسيون باش ما تحدد حتى وحده فيهم. مي الا بغيت نطبق مثلا نجيب هذه لهنا افيك كلينيوتمون سريع وغادي نلاحظوا حتى هاد لوبيراسيون الى سي جو لونس لو مايكروسوفت وورد او لا يعني ان لوجيسيال اللي يمكن لي يبان فيه لو كيرسور. دونك غادي مايكروسوفت وورد دونك ننتظروا لوسك لو مايكروسوفت وورد سو لونس ونحاولوا نرجعوا فيغ دونك ريدوير نرجعوا هنا فيغ الكلينيوتمون نقول له اوكون ابليكي. نحاولوا نرجعوا للوورد وغادي نلقاو لو كيرسور سون كلينيوتمون. مي يمكن لي نكتب
ولكن لو كيرسور راه كيبقى واقف 100 كيلو نيوتن. الا رجعنا مره اخرى فيغ هاد لا فريكونس نرددوها مثلا بلوس كان بو موين، جوتيليز ابليكي وغندير دوكيمون، غادي نلقاو الكلينيوتمون بيان سور ديال نوتر كلافي. دونك enregistrer ce n'est pas la peine. Donc voilà comment modifier les propriétés d'un clavier. Wa salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.